السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة مكتب العقارات المميزة بالإسكندرية. بيان الأرصاد: غدا عواصف ترابية وأمطار غزيرة ورعدية واضطراب بالملاحة البحرية. بس قبل ما نتكلم عن التفاصيل، ممكن حضرتك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو علشان يوصل ليك كل الأخبار الجديدة والحصرية. يلا بينا نبدأ. تتوقع هيئة الأرصاد الجوية أن يشهد غدا الأحد حالة من عدم الاستقرار بالأحوال الجوية، مع استمرار انخفاض في درجات الحرارة ليسود طقس مائل للبرودة نهارا على القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية وشمال الصعيد، وشديد البرودة ليلا على كافة الأنحاء مع تكون الثلوج على مرتفعات وسط سيناء. وأوضحت هيئة الأرصاد الجوية أن غدا الأحد يشهد نشاط رياح مثيرة للرمال والأتربة على مناطق من القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية ومدن القناة وشمال الصعيد، مما يؤدي إلى تدهور الرؤية الأفقية وتصل لحد العاصفة على بعض المناطق وتزيد من الإحساس ببرودة الطقس. كما يشهد غدا سقوط أمطار متوسطة إلى غزيرة تكون رعدية أحيانا ومصحوبة بحبات البرد على مناطق من السواحل الشمالية وشمال الدلتا، السلوم ومطروح والإسكندرية والبحيرة وكفر الشيخ ودمياط. كما يشهد غدا سقوط أمطار خفيفة إلى متوسطة وتكون رعدية ليلا على مناطق متفرقة من القاهرة الكبرى وجنوب الدلتا الغربية والشرقية والمنوفية والدقهلية ومدن القناة على فترات متقطعة. كما يشهد غدا اضطراب بالملاحة البحرية على البحر المتوسط وسرعة الرياح ما بين 60 إلى 70 كم في الساعة، وارتفاع الأمواج من 2 إلى 4 متر. وبالنسبة لدرجات الحرارة غدا الأحد: القاهرة العظمى 17 والصغرى 10، الإسكندرية العظمى 16 والصغرى 11، ومطروح العظمى 15 والصغرى 9، وسوهاج العظمى 18 والصغرى 7، وقنا العظمى 18 والصغرى 8، وأسوان العظمى 19 والصغرى 10.